حماده يا دكتور تعال ورا الشنيبه. حماده هات ظهره العربيه كويس اللي مالوش فيها روح يلعب فيها صح. اخوك بعون الله من اي بلد من اي دايره. حماده اي حد يا اخواتي معاه عربيه بيخاف عليها اللي عايز سواق يخش يخبط فيها براس من الكلام ده. حصل يا دكتوره يا باشا اي حد عايز يحط عربيته صباع على الستوك مفيش صباع يا حماده. بندخل الصباع ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده لو على صباع. لو العربيه دي يا اخواتي صباع هندخل الصباع عادي. حصل يا كده دكتورة. اقل من صباع ربع ضافر على الستوك. مش بيتحك يا طب صاحبي. هات ظهر العربيه ورا الشنيبه تاني يا حماده بعد اذنك. هات ظهر العربيه. هات تعالى يا حماده واحد بالله.